Bonjour les amis, في هذا الفيديو غادي نشرح فيه الدرس ديال chapitre 3 les fonctions. قال لك la plupart des langages de programmation nous permettent de subdiviser nos programmes en sous-programmes, fonctions ou procédures plus simples. دونك اي بروغرام لي لونغاج بروغراماسيون كيمكنونا اننا نقسموا مثلا عندنا واحد البروغرام ديالنا نقدروا نقسموه دي سو بروغرام ولا تقدر تكون بروغرام ديالنا تكون فيه فونكسيون ولا تقدر تكون فيه بروسيدور دي بروسيدور سامبل يعني بروغرام انت كدير فيه اللي بغيتي. Nous avons déjà utilisé des fonctions prédéfinies, déjà استعملناهم par exemple print راه fonction prédéfinie في Python. type fonction prédéfinie input orange ديجا هضرنا عليهم هادو من قبل. لا بغيتو تعرفوا عليهم سيروا لي فيديو القدام باش ما نبقاش نضيع الوقت نعاود نفس الحاجه اشاك فوا. Nous avons aussi la possibilité de créer nos propres fonctions. حتى حنا عندنا الحق نكتبوا لي فونكسيون ديالنا خاصين ديالنا. Premièrement, définition et appel d'une fonction. Définition de la fonction. شنو هي السنتاكس ديال لا فونكسيون باش نكتبوها؟ السنتاكس العالمي اللي معروف كنديروا ديف كنديروا موراها لو نون د لا فونكسيون ديالنا، شنو بغينا نسميو لا فونكسيون ديالنا. من الاحسن اشاك فوا فاش تبغيو تبداو مثلا بغيتو تكتبوا شي فونكسيون فيها جوج كلمات، من الافضل ديروا في البدايه ديال كل كلمه تبداوها بماجيسكيل بحال هنايا دو لا فونكسيون كتبان كدير بارونتيز وسط منهم كيكونوا لي بارامتر لي فاريابل اللي غنستعملوا وسط الفونكسيون. دو بوين صافي كندخلوا بلوك دانستركسيون. مناش كتكون قلنا نون دو لا فونكسيون سي اون سويت دي لتر اي دي شيفر ديفيرون دي مو réservés au langage. Il doit commencer par une lettre, ضروري خصها تبدا par une lettre, et aucun caractère spécial ou accent n'est permis, mais on peut utiliser le caractère souligne هذه تيري بلويت. نقدروا ما نديروش ما بيناتهم ماجيسكيل، نقدروا بيناتهم نديروا تيري بلويت باش نقسموا ما بين كلمه وكلمه. La liste de paramètres spécifie quelle information il faudra fournir en argument lorsque l'on voudra utiliser cette fonction. Donc les paramètres ملي كنبغيو نعيطوا على لا فونكسيون كندخلوا لها لي بارامتر ديالها هنايا. Les paramètres peuvent parfaitement rester vides si la fonction ne nécessite pas d'argument. الا كانت فونكسيون ما عندها argument ولا والو داخل خصنا نخليهم خاويين، نديروا دو بارونتيز مفتوحين ونخليهم خاويين. def اللي هي قلنا هنايا est une instruction composée. La ligne contenant cette instruction se termine obligatoirement par un double point, lequel introduit un bloc d'instruction que vous ne devez pas oublier. يعني une fois كديروا deux points ملي كتبغيو ديروا لا ريداكسيون كديروا اونطري باش تنزلوا هو نيشان كيدخل لكم باش تكتبوا البلوك دانستركسيون ديالكم. وانا راه بيان سور فونكسيون راه خص يكون فيها بلوك دانستركسيون، ما يمكنش حنا نديروا فونكسيون خاويه. Alors exemple 1 def table 7 هي بين قوسين هنا ما دار حتى ارغيمون دو بوين هي دخل ان عطاها واحد while قال لك while n inférieur strictement 11 هي ان فيها واحد في الاول راها محققه غيدخل غيبرينتي n فوا 7 غيشد n ويضربها في 7 وغيدير حداها اسباس. من بعد غينكريمونتي n بواحد غتولي n فيها جوج هي محققه غيضرب جوج في 7 الاولى يدير واحد في 7 جوج في 7 غيبقى غادي توصل ل 10 في 7 يعني غيدير لا طابل ديال 7 يعني من 1 في 7 2 في 7 3 في 7 4 في 7 5 في 7 6 في 7 7 في 7 8 في 7 9 في 7 10 في 7. Cette fonction permet de calculer et afficher les 10 premiers multiples de 7. هادشي اللي قلت لكم دابا ندوزو لابيل دو لا فونكسيون. دونك كيف ما شفتوا هنايا هذه راها فونكسيون، حنا درنا داف درنا سميت لا فونكسيون ما فيهاش لي زارغيمون. كون كان فيها لي زارغيمون كتحتاج شي ارغيمون هنايا كنا غنحطوه صافي وغتبقى تحسب وغتبرينتي لينا هذا سميتو. دونك هذه راها فونكسيون. دابا نديرو لابيل ديال لا فونكسيون. كيفاش كنعيطوا على واحد لا فونكسيون؟ دابا حنا كتبنا فونكسيون ديالنا ولكن حنا في بروغرام مشينا بروغرام كنكتبوا فيه وبغينا نعيطوا على ديك لا فونكسيون، يعني ديك لا فونكسيون اللي كتبناها حطيناها الفوق ولا مثلا لتحت بغينا نعيطوا لها دابا. L'appel d'une fonction se fait dans le corps d'un programme.
كنديرو في le corps d'un programme. Il est constitué du nom de la fonction suivi de parenthèses et si c'est nécessaire, on place dans ces parenthèses le ou les arguments que l'on souhaite transmettre à la fonction. Syntaxe ديالها كنديرو nom de la fonction. هي nom de la fonction اللي ديفينيناها بها في الاول. خص يكون نون صحيح ونحلو لي بارونتيز ونكتبوا لي زارغيمون اللي بغينا. مثلا في البروغرام ديالنا نحل مثلا نشوفوا لي زارغيمون اللي بغينا. هادشي غير يوضح لكم من بعد. l'appel de la fonction précédente. Par exemple, حنا دابا هي عندنا هنايا واحد لا فونكسيون، هاد الفونكسيون طابل 7 بغينا نديرو لابيل ديالها، بغينا حنا نديرو نعيطوا لها. غادي ندير طابل 7 اونتر بارونتيز نعطيها خاويه صافي. هي غتعطيني 7 14 21 28 35 42 49 56 63 70. هي بقات تبرينتي ليا برينتي انا درت لها لابيل دابا. هنا راه غير ديفينيسيون ديال لا فونكسيون. ملي كتعيط لها كتعطيك الريزولتا. دونك سي بون. Exemple 2, une fonction qui calcule et affiche les 10 premiers multiples d'un nombre passé en argument. اي نومبر. دابا حنا ما غاديش نديرو ديال طابل 7، بغينا نديرو ديال طابل ديال واحد لو نومبر، بغينا نديرو طابل ديال اي نومبر. دابا هنا غتكون فيها واحد لارغيمون حيت هنايا غتكون داك لو نومبر. هيا درنا ديف طابل باز دو بوين. حنا دخلنا عطينا n égale à 1 while n inférieur strictement 11 دو بوين print n fois base. يعني غتبقى تضرب لك واحد في ديك لاباز اللي دخلنا. يعني على حساب حنا بغينا نديرو لا طابل ديال 1 ديال 2 ديال 3 ديال 4 ديال 5 ديال 6 ديال 7 ديال 8 ديال 9 ديال 10 اي طابل بغيتي دابا غيعطيها لك صافي. ملي غنديرو لابيل ديال لا فونكسيون مثلا حنا بغينا هنايا طابل، هي لابيل دو لا فونكسيون افيك لارغيمون 5. هيا نديرو طابل 5 في بلاصه باز غنديرو 5. هيا تعطيك 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50. لابيل دو لا فونكسيون افيك لارغيمون 7 ندخلو طابل 7 7 14 21 28 نفس. l'appel de la fonction plusieurs fois avec un argument sous forme d'une variable. ممكن حتى هاد لا فونكسيون نعيطوا ليها هاي قالك l'appel de la fonction plusieurs fois avec un argument. ما نعطيوهاش شي رقم ولا شي عدد، نعطيوها واحد الفاريابل. بحال مثلا هنايا ليكزامبل شدينا واحد ا وعطيناها واحد. قالك while a inférieur à 5 inférieur strictement à 5 يعني ا غتكون فيها واحد جوج 3 4. عيط ليا على لا طابل ديال ا. يعني في الاول غيعيط على طابل ديال واحد، من بعد يعيط على لا طابل ديال جوج، لا طابل ديال 3، لا طابل ديال 4، حيت هنا كتزاد بواحد وديما هو غيبقى يبوكلي. يعني غيافيشي في الاول لا طابل ديال 1 شويه، غيافيشي في الثاني لا طابل ديال 2، لا طابل ديال 3، لا طابل ديال 4 صافي، وغيوقف وغيخرج من لا بوكل وصافي. شتي هنا درنا لابيل ديال واحد لا فونكسيون بارغيومون سو فورم دين فاريابل. هذا راه فاريابل كي فاري حتى هو ممكن نديرو له. قال لك دابا remarque importante. Dans le dernier exemple, l'argument que nous passons à la fonction table est le contenu de la variable a. À l'intérieur de la fonction, cet argument est affecté au paramètre base. يعني من عيطنا حنا على طابل ا مشى هو عوض باز بأ، يعني لا باز عوضها بأ وهنا عوضها بأ. Cet argument est affecté au paramètre base qui est une autre variable. Au base c'est هو variable. Elles peuvent avoir le même nom mais elles ne désignent pas la même chose. يعني نقدروا هنايا حنا مثلا نجيو هنا ونحطوا باز ونديروا while base inférieur à 5 طابل باز وباز ايغال باز بلس 1 وما غتبدل حتى حاجه. هو من حيت هاد باز اللي كاينه هنايا في سميتو ماشي هي هاد باز اللي كاينه هنايا، ولا مثلا هنا في بلاصه باز نحطوها غيخرج لنا نفس الريزولت. Exemple 3, fonction avec plusieurs paramètres. دابا ندوزو لا فونكسيون بزاف ديال لي بارامتر. هاي def table multi base début fin فيها البارامتر الاول، البارامتر الثاني، البارامتر الثالث. قال لك print fragment de la table de multiplication par base de points.
شد الان نعطيها début while n inférieur strictement à fin print n اللي هو الديبي. هنايا غير شان دو كاركتير غيكتب فوا غي باز ايغال ان فوا باز. يعني هنا شنو غيبقى يافيشي لنا دابا غيبدا بالديبي الديبي ديال سميتو اللي عندنا وغيبقى يضرب الديبي في لا باز ديالنا وغتبقى تانكريمونطا ثاني بحال هنايا عطيناه الديبي وعطيناه الفون وعطيناه لا باز يعني بزاف ديال لي فاريابل وغيبقى يعطيك لي طابل. Cette nouvelle fonction utilise trois paramètres: la base de la table comme dans l'exemple précédent, l'indice des premiers termes à afficher et l'indice des derniers termes à afficher. دابا نديرو التيست ديال لا فونكسيون طابل ملتي. ها يعطينا هنا في لا باز 5 في الديبي 2 وفي لا فان 7. يعني غيبدا 2 فوا 5 ايغال 10 3 فوا 5 ايغال 3 4 فوا 5 ايغال حيت هاد ان كتانكريمونطا هي بدات بالديبي والديبي عندنا هو 2 وغتسالي بالفان والفان عندنا هو 7 يعني 7 داخله حيت هنا انفيريور ايغال صافي. ولا باز راه هي 5 دونك يبقى يدير لك 2 فوا 5 10 3 فوا 5 15 4 فوا 5 50 5 فوا 5 حتى 7 حتى 7 فوا 5. دونك بحال هكا خصكم تبقاو تشدوا لا فونكسيون وتبقاو ديروا لاناليز هادي باش باديه باش ثانيه صافي. اون فوا كتوصلوا لهاد ليطا صافي كتوليو تقدروا كاتبين تكتبوا اي بروغرام. ندوزو ان 3 valeurs par défaut pour les paramètres. Dans la définition d'une fonction, il est possible de définir un argument par défaut pour chacun des paramètres. On obtient ainsi une fonction qui peut être appelée avec une partie seulement des arguments attendus. قال لك يعني فهاد لي زارغيمون نقدروا نديفينيوهم في entre les parenthèses يعني في ديفينيسيون ديالهم نعطيو لا فالور ديالهم. باغ اكزومبل هاي ديف طابل ملتي نعطيو لا باز ديبي نعطيه 1 وفان نافيكتيو له 10 صافي. برينت نفس لا فونكسيون ديال قبيله. ملي غنديروا لابيل ديال لا فونكسيون هو غيبدا لنا من 1 فوا 5 5 2 حتى 10 حتى 10 يعطينا 50. دونك نقدروا ماشي حتى لهنا وعاد نديفينيو الديبي ونديفينيو الفان نقدروا نديفينيوهم هنايا نيت هادشي اللي قالوا في la section. Dans cette fonction, les paramètres début et fin sont initialisés par leur valeur par défaut à indice. Donc هادشي اللي قلت لكم. Deuxièmement, variable locale et variable globale. شنو هما les variables locales وشنو هما les variables globales وشنو هي la différence entre هاد les deux. De 1, les variables locales. Les variables locales sont des variables définies à l'intérieur d'une fonction. يعني عندنا واحد لا فونكسيون الداخل ديالها كاين واحد الفاريابل يعني ان فوا كنخرجوا من ديك لا فونكسيون وسط من ديك لا فونكسيون ديك لا فاريابل راه معروفه خارج لا فونكسيون ديك لا فاريابل راه ما كيعرفهاش البي سي. هيا les variables locales sont des variables définies à l'intérieur d'une fonction. Elles ne sont accessibles qu'à la fonction elle-même. Par exemple, def fonction 1 هيا a égale à 5 print a égale a يعني خصو يافيشي لنا a égale 5. La variable a est une variable locale. هنايا راها لوكال حيت مديفينيا وسط من لا فونكسيون يعني معروفه غير وسط من لا فونكسيون. Elle n'est pas accessible qu'à l'intérieur de la fonction 1. دابا ملي غنعيطوا على فونكسيون 1 هيا عيطنا لها فونكسيون 1 غتافيشي لنا a égale 5 ولكن مثلا غنديروا برينت a نقولوا حنا مثلا بان البي سي راه هي كاينه هنا يعني البي سي غيعرفها غنديروا برينت يعني افيشي لنا ها هي قال لك هنا ما معروفاش حيت هي معروفه غير وسط من لا فونكسيون ملي خرجتي من لا فونكسيون ما كايناش. دونك فهمنا دابا ملي كتكون عندنا واحد لا فاريابل وسط لا فونكسيون راه مديفينيه ومعروفه الا خرجنا من لا فونكسيون راه ما معروفاش. دابا لي فاريابل جلوبال les variables définies à l'extérieur d'une fonction seront appelées variables globales. يعني شي variable اللي معروفه خارج لا فونكسيون راها كنقولوا لها variable global. Exemple 1
عندنا بي فيها 10 ديفينيسيون فونكسيون دو برينت بي ايكال بي. دابا نعيطو على فونكسيون دو غير افيشي لنا بي ايكال 10. Les variables globales sont accessibles en lecture qu'à l'intérieur des fonctions. كيفاش؟ ناخذ هاد ليكزامبل الثاني. عندنا بي فيها 10 دابا درنا داف فونكسيون 3 بدلنا دابا شدينا بي ودرنا فيها 12. دابا برينت بي ايكال بي. دابا ملي غنعيطو على فونكسيون 3 اش غيافيشينا بي فيها 12 ولكن ملي غنعيطو على بي غيافيشينا فيها 10 حيت وسط من لا فونكسيون بي فيها 12 ولكن ان فوا كتخرج من لا فونكسيون راه صافي مسح عليا داكشي كيبقى عاقل هو على شنو عنده. دابا ملي خرجنا من لا فونكسيون درنا بي او عطانا 10 ما عطاناش 12 يعني كتبقى فيها لا فالور ديالها كتبدلش غير وسط من لا فونكسيون اللي كتبدل. هي داكشي باش قال لك هنايا لي فاريابل جلوبال سون اكسيسيبل اون ليكتور على الانتيريور دي فونكسيون يعني عندنا الحق نبدلو لي فاريابل جلوبال في الانتيريور ديال لا فونكسيون. Dans la fonction précédente, on n'a pas modifié la variable globale b, mais c'est cette autre variable locale. قال لك بان هنا راه ماشي بدلنا ماشي هنا عندنا b فيها 10 وهنا b ولات فيها 12 هاد b نيت ولات فيها 12 لا راه ماشي ماشي هاد b هي هاد b بحال هنايا جا وكريا واحد فاريابل اخرى هاد b راه وحده اخرى واخا عندهم نفس السميه ولكن وحده اخرى هذه مستعمله غير وسط لا فونكسيون هاد b عندها علاقه غير بلا فونكسيون. Dans la fonction précédente, on n'a pas modifié la variable globale b, mais c'est autre variable globale de même nom qui est générée dans cette fonction. Pour modifier à une variable globale à l'intérieur d'une fonction, il faut mettre le mot global devant le nom de cette variable dans le corps de la fonction. دابا حنا نفترض مثلا بغينا نبدل بي 12 بغينا هاد بي الجلوبال هي اللي بغينا تولي فيها 12 شنو غنديرو غادي نديرو قدام هاد بي غنديرو فيها جلوبال باش يعرف بانه هو هاد بي علاش كنهضروا راه هي هادي ويحط فيها 12 دونك غتبدل اوتوماتيكمون غتبدل. ها هي دابا هنا شدينا بي درنا فيها 10 دابا داف فونكسيون 3 جلوبال بي ايكال 12 دابا بدلناها تبدلات يعني هاد بي ولات فيها 12 برينت بي. دابا فونكسيون 3 ملي غنعيطوا لها غيافيشي لنا بي فيها 12 دابا ملي غنعيطوا على بي هو غيافيشي لنا 12 دونك دابا تبدلات يعني الا بغينا نبدلوا واحد لا فالور ديال واحد لا فاريابل جلوبال كنديروا جلوبال قدامها باش يعرفها هو انا بان كنهضروا على ديك بي جلوبال ماشي كريي ليا واحد الفاريابل جديده. D'abord, troisièmement, vraie fonction et procédure. Les fonctions que nous avons écrites jusqu'à présent ne sont pas tout à fait des fonctions au sens strict. قال لك هادشي كامل دابا اللي قرينا هادشي كامل اللي كان تيسحبنا بانهم ce sont des fonctions وما راه ماشي في الحقيقه دي فونكسيون يعني داف هادي هادشي اللي قلنا من قبل راه ce sont pas des fonctions réellement mais plus exactement des procédures. هادو اللي من قبل راهم غير دي بروسيدور. علاش؟ حيت une vraie fonction doit en effet renvoyer une valeur lorsqu'elle se termine. la fonction حقيقيه خاصها تريتورني لينا واحد الريزولطا ماشي تنقولوا لها برينت ولا نقولوا لها اكرير ولا داكشي خاصها هي نيشان تعطينا الريزولطا يعني نعيطوا ليها تافيشي لنا الريزولطا. اما الا ما كانش فيها ريتورن راه كتسمى بروسيدور كانت فيها برينت شي حاجه دي شي سميتو شي حاجه من غير ريتورن راه كتسمى بروسيدور. اكزامبل فونكسيون كي كالكول اي روتور لو ماكسيموم دو دو نومبر بحال مثلا هاد لا فونكسيون عندنا ديف ماكس ا و بي. ديف ها هو ديف التعريف ديال لا فونكسيون سميتها وهنا لي زارغيومون دو بوين ندخلو اف قالك الا كان ا سوبيريور ستريكتومون بي غنحطو فيه ا ديما نحطو الكبير از غنحطو فيه بي دونك في الاخر هو غير ريتورني ار حيت ار هي ديما فيها هذاك لو ماكسيموم. هيا ريتورن ار يعني اين فوا انت غتعيط على لا فونكسيون وغتعطيها لي فاريابل ديالك غتعطيك الار نيشان. l'instruction return définit ce que doit être la valeur renvoyée par la fonction. donc c'est bon. بحال مثلا هنايا شدينا ماكس 8 15 شكون ماكس فيهم 15 نيشان بلا ما نقولها برينت ولا شي حاجه نيشان غتعرفي شي 15 بي هيا بي دير فيه افيكتي فيه ماكس 4 8 ماكس 4 8 هي 8 زيد عليها 5
الى سومينا زدنا على 5 هي 13 غتحطها ليا في بي. دونك انا ملي غنعيط على بي ها هي غتافيشي ليا 13 ريتورنات ليا 13. دابا ماكس ديال الماكس ديال 4 و8 او ديال 17. دابا نشوفوا هاد الماكس الاولاني ديال 4 و8 هي 8 والماكس ديال 8 و17 هي 17. ها هي ريتورنات 17. سي بون. دابا جيسبر بيان تكونوا فهمتوني مزيان. دابا ندوزو لا 4e section les fonctions récursives. ce sont هادو لي فونكسيون مهمين بزاف وكيهنيو بزاف لي ستاج. دابا لي فونكسيون ريكورسيف قال لك une fonction récursive. شنو هي لا فونكسيون ريكورسيف؟ سي une fonction qui fait appel à elle-même. هي واحد لا فونكسيون اللي كتعيط لراسها. يعني انت كدير واحد لا فونكسيون ديك لا فونكسيون كتعيط على لا فونكسيون نيت وكتبقى تعيط حتى لواحد لا كونديسيون اللي غتوقف فيها. يعني شنو خص يكون عندنا واحد جوج حوايج. خص يكون عندنا ستوب ديالها وخص يكون عندنا خصك تعرفوا تاناليزيو كيفاش غتعيط على راسها. دونك اكزامبل 1 باغ اكزامبل ديفينيسيون فاكتوريال ديال ان. دابا الفاكتوريال ديال ان ملي كنقولوا ان فاكتوريال راه هي ان مضروبه في الفاكتوريال ديال ان موان 1 وهي ثاني ان فوا ان موان 1 في الفاكتوريال ديال ان موان 2 وغاديه بحال هكاك. يعني هنا كاينه واحد فونكسيون كتعيط على واحد لا فونكسيون. هانتوما فاكتوريال ديال ان هي ديف فاكتوريال ديال ان 2 بوين. قالك الا كانت if n égale à 0 2 بوين return 1 حيت الفاكتوريال ديال 0 هو 1. الا ما كانش يساوي 0 هذا هو الكونديسيون ديال ستوب. هنا فين غتوقف لا فونكسيون. يعني الا لقات 0 غتريتورني 1. الا ما لقاتش 0 غتعيط على راسها. غتبقى حتى توصل ل 0 وتعطي 1 وصافي سالينا وغتخرج وغتريتورني 1 وغتخرج. هيا از الا ما كانتش تتساوي 0 ريتورن هيا ان فوا ان ديالنا اللي دخلنا هنايا غتشدو وغضربو فاكتوريال ديال ان موان 1. شنو هي فاكتوريال ديال ان موان 1؟ يعني كتعيط على هاد لا فونكسيون ديال هنا عوض ان غتولي فيها ان موان 1 وغتعاود تشوف واش ان موان 1 كيساوي 0 الا ما كانش كيساوي 0 غتخرج وغدير از ريتورن ان موان 1 فوا فاكتوريال ديال هاد ان ولات فيها ان موان 1 فاكتوريال ديال هنا ان موان 1 هي موان 2 هي ان موان 2 صافي. وغتبقى الدور حتى توصل ل 0 وغتريتورني 1 صافي. وداكشي كامل غتافيشي غتريتورني الريزولطا فينال. دونك سي بون فهمنا دابا. Cette fonction permet de calculer la factorielle d'un nombre d'une manière récursive. دابا ديال لا ريكورسيفيتي يعني فوسط لا فونكسيون كنعيطوا على لا ميم فونكسيون. حيت دابا كاينه ريتورن ديال ان فوا فاكتوريال ان موان 1. هاد فاكتوريال ديال ان موان 1 فيها ريتورن ديال ان موان 1 فوا فاكتوريال ان موان 2 وثاني فاكتوريال ديال ان موان 2 فيها ريتورن ديال ان موان 2 فوا فاكتوريال ديال ان موان 3 وغتبقى غاديه غتبقى تريتورني حتى توصل ل 0 وعاد نبداو نرجعوا حتى نوصلوا لهادي ونافيشيو داك الريزولطا فينا. دونك جيسبر بيان تكونوا فهمتوني. كاينين اللي كيبقى عندهم مشكل في هاد لا ريكورسيفيتي وهي راه مهمه بزاف. انا دابا في هذا الفيديو غير باش ما يجيش طويل بزاف حاولت غير نشرحها بغيف. اللي ما فهماش مزيان الا لقيت بزاف الناس ما فاهميناش مزيان غنشرحها بالستيلو ورقه. يعني خليوها لي ولكن خليو لي في كومونتير باش نعرف. خليو لي في كومونتير بانكم ما فهمتوش مزيان هاد لا ريكورسيفيتي وغنشرحها لكم بطاطا يعني ستيلو ورقه ديك الساعه غتبان مزيان. دابا ندوزو ليكزامبل ثاني لا فونكسيون بويسونس x على بويسونس k. عندنا لا فونكسيون بويسونس x k قال لك x k تساوي 1 الا كان k تساوي 0 x تساوي x فوا x على بويسونس k موان 1 سي k امبير تساوي x فوا k x على بويسونس k sur 2 فوا x على بويسونس k sur 2 سي k بير. دونك الا شفتو هنايا الا لاحظتوا هذا هو ديال الكونديسيون ديال ستوب ديال هاد ديال لا فونكسيون.
هنا كاينه واحد ريكورسيفيتي حيت x على بويسونس k غتعيط لينا على x على بويسونس k موان 1 k موان 1 تعيط على x على بويسونس k موان 2 k موان 2 k موان 3 حتى كتوقف. و دو ميم هنا عندنا واحد ريكورسيفيتي x على بويسونس k غتعيط لك على x على بويسونس k sur 2 وغتبقى غاديه k sur 4 هذه غتبقى غاديه. دونك كيف ما شفتوا هنايا ديفينيسيون ديال بويسونس لا فونكسيون سميتها x و k. قال لك الا كان k ايغال 0 ريتيرن 1 اليف. علاش اليف؟ حيت عندنا دو كونديسيون اخرين. اليف الا كان k موديلو 2 يعني k الباقي ديال القسمه ديال k الباقي ديال لا ديفيزيون اونتيير ديال k sur 2 تساوي 1 يعني امبير يعني k امبير ريتيرن x فوا عيط ثاني على بويسونس ديال x ولكن على بويسونس k موان 1. وإلا كان بير ريتيرن بويسونس عيط لي على فونكسيون ديال x k sur 2 فوا بويسونس x k sur 2. دونك هنا عيط لي على بويسونس ب x على بويسونس k sur 2 وهنا دو ميم x على بويسونس k sur 2. دونك سي بون. كنتمنى هادشي يكون واضح مزيان. دونك هنايا ديال لا ريكورسيفيتي يعني فونكسيون وسط منها كدير لابيل ديال لا فونكسيون ديالك تبقى حتى توصل لديك الكونديسيون ديال ستوب اللي هو k ايغال 0 صافي. وكتبقى ترجع داكشي اللي كانت دير في ريتيرن غتريتيرني داك تبدا من ريتيرن الاخر وتبقى طالعه حتى توصل لداك الريتيرن الاولاني اللي بدينا به وتافيشي وتريتيرني. دونك سي بون. سالينا الدرس ديال اليوم. كاين هنايا لا سيري نيميرو 4 ديال لي فونكسيون. حاولوا تخدموها. انا نحاول في القريب ان شاء الله نلوح لكم لا كوريكسيون ديال هاد لا سيري. من مور هاد لا فيديو غتلقاو لا كوريكسيون ديال هاد لا سيري. بالتوفيق ان شاء الله.